السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. ها هو داك ال produit دار المفعول ديالو، راه صافي كرم. فشديت هاد الحديدة هادي وبقيت قطع ليا من هنا، قطع ليا من لهيه، قطع ليا من هنا، ضرب من هنا، ضرب من لهيه، حتى عوجتها على حساب هاد اللعيبة هادي اللي غادي تجي هنايا. فدابا ملي كنحطوها انت غادي تشوف، اوبا، انت كتجي هنايا لاصقه من التحت، حتى هي لاصقه الفوق، ما لاصقاش 100%، ولكن مازال حتى غنفيكسي هاد اللعيبات هادو، عاد غادي نضرب تما كنبوانتيها ونشوف هذيك الجهة حتى هي كيفاش ندير ليها، ونبينا عليه السلام. اهلا وسهلا، هانتوما الخوت هنايا عربزتها ولكن معليش غادي تغطى بهذاك ال mastic وداك الشيء. المهم انا راه قلت لكم راني ماشي profil. هاد البلاصة هادي ما لقيتش كيفاش ندير نوصل ليها، هاد البلاصة بقات شوية عريانه. المهم هادي غادي نعمرها بهذاك ال produit ديال ال métal. و صراحة انا happy مع هاد النتيجه. فانتم كتشوفوا هذه هي، لصقت بعدا هنايا، ضربت بعدا هنا وهنا، وبقيت كنضرب بالمطرقه. مشيت مع هاد اللعيبة هادي تا ديالو، ودرت واحد الثقبه هنايا الوسط فيكسيتها، وبقيت كنضرب هنا نقيطه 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 نقيطه، وجيت لهنايا وضربت، كملت بالمطرقه، قاديتو مزيان، وضربت عاوتاني هنايا بهاد البلاصة هادي فيكسيتها، عاوتاني فيكسيت الفوق. فكنعتقد بانه بحال هكا راه عاوتاني stabilité ديال ال carrosserie راه شاده راسها، ماشي ديال ال carrosserie، ديال الشاسي. هذا هو. المهم انا هادشي اللي كندير فيه دابا الخوت راه ماشي خدمة ما والو، فهمتي، هادشي راه غير provisoire. فغادي نجيب انا داك ال produit الاخر دابا وغادي نعمر به هاد التقابي هادو، غنعمر به هنايا باش ما يبقاش يبان هادشي ديال ال soudure، ما خصوش يبقى يبان صراحه. هذا هو، ما عرفتش كيفاش ندير ليه داك ال moule، حتى هو خاصني نعمرو. فان شاء الله الرحمن الرحيم كنتفائل باش انه هادشي راه الخدمة ديالو كتبان لي شوية نقيه. المهم انا غادي نسالي وغادي نصبغ، راه عاوتاني غادي نصور ونوري لكم. فكرت في الاول انني نصايب مونتيسورات، راه ما حطيتهم ليها، ضربتهم بال primer شويه، غادي نمشي نصبغهم. و جبت هاد la pâte هادي، غادي نشوف لا باقي فيها شي حاجة نعمر على هاد اللعيبة هادي باش ما تبقاش تبان مكرفصه. فبسم الله نشوفوا راه باقي فيها. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله. كاين واحد الحديدة هنا لداخل نخلط بها وغادي نلصقو ان شاء الله الرحمن الرحيم. هادشي اللي باقي هنايا غادي نعمرو به. Alors هنايا تسك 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 تسك، هادشي يولي يبان زويون. هذا حتى هو نعمرو عليه، هذا حتى هو يتعمر. يمكن ما غاديش يبقى ليا باش نخدم الجهة الاخرى، كاين شي مشكل. المهم هو انه كلشي يتغطى. الله يليل البلاستيكه دابت. الصبع ديالي نبقى دخل ليه شوية، شي مشكل غادي نمسحو. باللي راه مسوديه وهذا ولا فيها غير هذاك ال produit بحال هاد الجهة هادي. دابا غادي ندوزو لهادوك مونتيسورات، غادي نمشي نصبغهم، غنخلي الكاميرا بحال هكا. دابا هادي ان شاء الله الرحمن الرحيم صافي ساليناها، غادي غير تصبغ. مازال ما عرفتش باش غادي نصبغها، واش غادي نضربها غير بهذاك ال primer ولا نصبغها نيت بالكحل كيف ما درت اللور. غالبا غادي نصبغ يمكن بالكحل باش يكون داكشي نقي وزوين. وتشوفوا الحالة كي ولات. شوف هذاك ال produit درتو بصبعي. المهم الحمد لله، هذاك الشيء اللي شفتو اليوم وكان خلعني وقلت صراحة ماشي ديالي، داكشي ديال les profs. فباقي انا مع هاد المقولة ديال انه ديال les profs، ما بدلتش، ولكن الحمد لله استطعت انني نرقع داكشي كيف ما شفتو و سالينا هذيك، سدينا هذيك الثقبه ودرت ليها ال produit. ودابا الله يجعل شي بركه، الحمد لله والشكر. تهلاو في راسكم و نهاركم مبروك. مع الضوء دابا كيبان حسن. هادي حكمتها كاملة، بقى واحد البلايصه هنا من قدام برا. المهم هانتوما الاخوة كتشوفوا l'état فين وصلنا عليه. فمني غادي تكرم الصباغه ان شاء الله غادي تولي بحال هنايا اللور، شفتيها هاي هنايا اللور، هذا هو l'état ديالها. ولا هذيك راه بحال ديك الشحمه اللي ولا داك الدهن اللي كنا رشينا عليه، فهذا هو l'état ديالها غادي يولي من اللور. باقي ال coffre ما جمعتوش. ها انتما من اللور كيفاش غتولي. هذاك ال stabilisateur ها هو راه حتى هو درنا ليه الصباغه الغليظة، صافي راه يبسات. المهم هذا هو اللي كاين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تنتمنى تكونوا نخليكم في احسن الاحوال.